واش ما بالكش بانه اعطى فرصة مسمومة الرحيمي؟ بان لي عطاه البلاصة ماشي ديالو، رانا لا، قلتها بطريقة زوينة وحنينه بلا يقول. خليني انا نقول، انا بالنسبة لي وليد الركراكي جاب رحيمي باش يصفيها معاه، الطريقة باش لعبوا البارح جابوا باش يصفيها معاه. وفي المنتخب الوطني ما كنديروش الحسابات، في المنتخب الوطني كنديروا المصلحة العامة ديال المنتخب الوطني. المدربين الكبار واخا كيتسب مع النجم، واخا كيتسب مع اللاعب، كيمشي وكيبقى عنده العلاقة به لان عنده العطاء ديالو قوي. انا رحيمي كاين عندي جوج حويجات، يا اما ما نخضعش للضغط ديال الجمهور ونبقى بالقناعات ديالي وما نجيبوش، او اذا جبته وانا مقتنع به نعطيه فرصة محترمه. انا بالنسبة لي البارح ملي حطوا قلب هجوم، راه انا مع العلالي بان مسكين ذاك الوليد رحيم البارح كيلعب وكيقول بان هذه الاخرى ديالي في l'équipe nationale. انا بالنسبة لي وليد الركراكي جاب رحيمي باش يصفيها معاه، الطريقة باش لعبوا البارح جابوا باش يصفيها معاه. وفي المنتخب الوطني ما كنديروش الحسابات، في المنتخب الوطني كنديروا المصلحة العامة ديال المنتخب الوطني. المدربين الكبار واخا كيتسب مع النجم، واخا كيتسب مع اللاعب، كيمشي وكيبقى عنده العلاقة به لان.